مرحبا، مساء الخير. طبعا اليوم كله ما ناشرت لكم اي شيء، مالي خلق، مالي مزاج اليوم كلش، مزاجي متعكر. انتوا تعرفون اني يعني من امي وابوي يسافرون لو يروحون مكان، انا يعني مو بس اني، كل احنا وضعنا يتخربط، تصيبنا الكآبة وما لنا خلق احد، بس نتعارك بيناتنا. المهم يعني امي وابوي راحوا للبصرة، اكو عرس، وانا ما رحت، احنا ما رحنا للعرس، عندنا شغل. وهكذا والله. حبيت شوية امسي عليكم. ايش سويتي؟ يشغل اشارة طلعت له، اشرت له بالبسكوت، شلون شفتيني؟ ما عيطت. طفل عفوي.